واحد تاني. ده مش هو. خلص بقى خش. ده مش هو الدواء ده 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 اخ. وطى سين. خلص بقى وطى بقى ارجع. وطى. لا بس انا ده مش ده اللي نعرفه دلوقتي. انا مصطفى خلاص يا مصطفى عشان خلاص يا مصطفى. يا باشا انا بعيد. تقريبا محزم ناس وعمالوا يقولوا ولا ده شرطه ولا صح؟ بيقول يا مصطفى؟ اهو مات بس ضربوه ضربوه صور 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 مصطفى مين مين خلي بالك مصطفى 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 مين متخافيش ارجع بس الصورة مصطفى هي دي حاجة مصطفى اسكتي لا يا مصطفى يا مصطفى مين ابص هنا كده هو اصبري بقى على فكرة صوتكم ده يعني ملوش لازمة مصطفى مصطفى صلاح الموت افتح الشباك وصور بقى عايزينه حي
خزنه مصور معاك. بص Thank you.
ده عين البتاع بتاعه شد يا عين.